السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ننتظر كده لغاية لما الناس تجمع معانا. لو في صوت واضح يا ريت نبلغ إن في صوت واضح. السلام عليكم. في صوت كده واضح؟ تمام. آه، لغاية لما يبتدي حد معانا كده على اللايف ويقول لنا إن الصوت تمام، نقول له إن الدنيا تمام. الحلقة دي حلقة جامدة، حلقة مهمة، حلقة فيها كلام كتير، حلقة عايزة جيبوا كده زي ما بيقولوا ايه ورقة وقلم ويتكتب ورانا. حلقة كده يتشمل لها لأن مستر محمد صلاح هيبدع خارج السرب. تمام. حلقة فيها منشن. تمام. وانا قلت له يا صاحبي ما تخافش، وهو قال لي اول ما انت قلت لي ما تخافش انا خفت. باذن الله. ثانيه واحده بقى كده عشان نقفلوا الاشعارات ونشوفوا ايه الدنيا ايه فيها ايه. طيب. آه، حلقة النهاردة عن الشباب والأحزاب. حلقة في المتناول بتاعها جد جدا. حلقة آه، هنفتح الأفق، هنتكلم بالمنطق. هل الشباب عنده عزوف عن الحياة السياسية؟ السؤال. ولا هل الشباب مقبل على الحياة السياسية؟ هل الشباب عنده بكرة؟ ولا هل الشباب مش شغله بكرة؟ هنقدم دعوة لمستر محمد صلاح علشان يكون معانا في الحلقة. مستر محمد، انا بعت لك دعوة. سهل كده يا صاحبي، استرها يا رب. كحلي مع كحلي. ما تقلقش. استرها. لا انا قلقت. لا، لا انا قلقت. تقول لي لا لا انا قلقت. محمد ده كحلي صح؟ كحلي اه. استرها يا رب. وده ايه؟ كحلي. طيب، هو في عزا النهارده؟ بص انا عايزك بس يعني ايه، ما تخافش، اجمد كده. لا انا عايزك انت اللي ما تخافش. شباب استاذنكم، عايز قلم. دكتور محمد، اهلا وسهلا بيك في برنامج رؤيتي مع حفني. ان شاء الله ان شاء الله حلقه دسمه زي ما بيقولوا، حلقه جد قوي، حلقه هنفتح فيها الافق، حلقه هنوجه فيها رؤيه محمد صلاح، حلقه هيتكلم احمد حفني ويناقش محمد برؤيته. تمام. ويكون الحوار زي ما بيقولوا بينج بونج.
طبعا يا حفني، انا في الاول طبعا يعني برحب بيك وبرحب بكل الساده الضيوف اللي معانا. وانا معاك، اسال وانا معاك. طيب بص، انا في سؤال قبل ما اروح للسكريبت انت عملت سكريبت؟ وتحضير الحلقه. هو فعلا في عزوف عن الحياه السياسيه ولا في اقبال؟ يعني بسم الله الرحمن الرحيم كده نسلك الدنيا. بص، هو احنا هنتكلم، احنا عشان يعني نحدد فعلا هل في عزوف للشباب والشباب بتبعد عن الحياه السياسيه ولا لا. فدي يعني بتتلخص في 3 محاور. اول محور النظام، ثاني محور المجتمع، ثالث محور الاحزاب. فاهمني؟ هنتكلم، وكل يعني كل محور من دول عايز في حلقه. باع في باع في الكلام يعني. عايز حلقه. اه. طيب كمل معاك. فاحنا مثلا هنبدا بالنظام. هل النظام والدوله بتشجع الشباب ان هي تنضم للاحزاب وتبدا تمارس الحياه السياسيه ولا لا؟ طبعا ما حدش يقدر ينكر بالموضوع ده. ودايما لقاءات السيد الرئيس بتبادر بده وبتدعم الشباب للموضوع ده. وانت شايف يعني ان اغلب الحاجات اللي بتتم في الدوله دلوقتي مؤتمرات وكلها مؤتمرات، اغلبها مؤتمرات الشباب. فانا شايف ان هو لا، النظام اوكي، النظام بيدعم جامد جدا الموضوع ده، ان مشاركه الشباب في الحياه السياسيه. طبعا النظام بيدعم الموضوع ده وبقوه كمان. بدليل المنتديات اللي عملها كتيره للشباب، صح اه. كده؟ طيب ده بشكل عام ولسه ما دخلناش في تفاصيله اكتر. طيب كان السبب الثاني اللي قلته؟ بص، هو المجتمعات في حاجه اسمها الثقافه المجتمعيه. الثقافة المجتمعية بيخافوا جدا من الحياة السياسية وبيحاول يبعد عنها. في فكر كده يا حفني عن الحياة السياسية، والسلطة، ولا ما تخشش في المجال السياسي ده. في مصطلحات كده اسمها، أنا بسميها الإرهاب الفكري. يعني هو بيحاول يرهب الشباب ان هو يبعد عن الحياة السياسية وما يخشش يشارك في الحياة السياسية، مع ان انت يعني انت مش ناقصك حاجه كمجتمع ان انت تشارك. ممكن نكون قبل كده ما كانش فيه تشجيع من الدوله ان انت لا تخش تشارك. يعني انا كنت بشوف دعم انا واحنا عجبني قوي المصطلح اللي انت قلته، ارهاب فكري. بامانه برافو عليك، برافو. وفي برضو الثقافه المجتمعيه بتاعتنا يا حفني، لو انت تاخد بالك. احنا انا شخصيا ايام الانتخابات كنت بنزل اتحايل على الناس ان هي تنزل. مش شرط انك تديني صوتك انا لمحمد صلاح مثلا، اديه لاي حد. فكره انزل. انزل شارك، ما عشان بعد كده ما تجيش تقول يعني هو اللي نزل واللي نجح ده نجح ليه؟ ما هو نجح عشان انت ما شاركتش. فاهم قصدي؟ مش ده بس، ده في حاجات كتير يعني. فلا، طيب المشاركه النقطه عامل مهم الثالثه. جدا. وخلي بالك النقطه الثالثه. الاحزاب طبعا. اه، الاحزاب انا شايف ان الاغلبيه من الاحزاب مش بتمارس الحياه السياسيه تماما. يعني السؤال علشان اكون في السياق الصحيح مع صلاح، هل الاحزاب قدرت تستقطب شباب ولا تعاملت معاها من برج عالي؟ بص، انا هقول لك على حاجه، يعني حاجه بمنتهى الصراحه، ودي من وجهه نظري. يعني ممكن تختلف معايا او توافقني في الراي، يعني في ناس كتير ممكن تخالفني في الموضوع ده، بس انا شايف دي وجهه نظري. انا شايف ان الاحزاب السياسيه دلوقتي في مصر مش بتمارس سياسه، بتمارس انتخابات. الاحزاب السياسيه بتلعب على الانتخابات فقط، مش بتلعب على استقطاب الشباب. يعني مش بتشتغل ان هي تنمي مهارة الشباب او تعمل جذب للشباب. لا، هي يعني انت لو انت حفني، انت لامس الارض زي، يعني انت بتنزل وشاركت قبل كده وبتنزل في مبادرات
وعامل جروب بتاخد فيه الشكاوي وبتبدا تحلها مع المسؤولين. فانت هتلاقي اللي كانوا في الحزب ده سابوه، هم نفس الاشخاص سابوا الحزب ده ودخلوا للحزب ده وسابوا الحزب ده. مش هتلاقي كوادر جديده، هتلاقي وكلهم يعني معظمهم بلاش، هتلاقيهم من كبار السن، من الناس اللي احنا معتادين عليهم، الوجوه اللي هي مألوفه بالنسبه لنا، اللي هم في كل مكان. مفيش نادرا ما تلاقي شباب جديده داخل بفكره. لا، فانا شايف ان الاحزاب ما نجحتش تماما في استقطاب الشباب. وعشان تنجح في استقطاب الشباب دي، مش انا شايف ان هو مش امر صعب، بس برضو مش سهل. بس ما شفتش حزب كويس اشتغل على الموضوع ده، مع انه لو اشتغل على الموضوع ده هيكسب كتير، لان مصر دايما عامره بالشباب، الشباب اللي اصحاب الفكر. هل الشباب مش فارقه معاه؟ الشباب مش فارق معاه؟ انت بتقول لي ان الشباب مش انه فارق مش عارف معاه؟ كده. بص اقول لك على حاجه برضو، الحياه الاقتصاديه اللي احنا عايشينها دلوقتي بتخلي برضو ان الشباب بتبقى مش من اولوياته المشاركه والعمل التطوعي قوي، على قد ما بتبقى اولوياته ان هو ينزل ويشتغل ويكون نفسه. صح ولا لا؟ بس انت. والله يعني انا هقول لك رؤيتي في الموضوع ده بس بعد ما تخلص اجابتك. لا انا معاك، قول لي رؤيتك. انا رؤيتي الشباب اتقسموا نصين. نص اتعشم لا ده موضوع. بمحليات لا لا او لا، باو ده موضوع باو. تاني ده يا حبيبي. ونص قال لي لا خليني في لقمه عيشي بلا صداع بلا وجع قلب. لا ده سبب من الاسباب اللي خلت الشباب تبعد عن الحياه السياسيه، ان هو في يعني بص، اللي بعد عن الحياه السياسيه والاحزاب غير اللي هو تم وعده بالمحليات زي ما انت فاهم برضو. يعني انت عارف، لو فعلا الوعود اللي تمت للشباب اللي هي هتخش محليات والكلام ده كله، احنا محتاجين بتاع 70 محليات عشان تقبل الشباب دي كلها. كميه شباب موعوده وموهومه. تستوعب تستوعب العدد. لا لا، كميه شباب ما يعني ربنا يوفقهم يا رب ويفضلوا دايما مستمرين. بس الوعود فعلا وعود واهيه. وكمان في حاجه حفني برضه انا حابب ان انا اتكلم فيها، ان في شباب مش بتتدرج في الاحزاب. فاهم يعني قصدي ايه؟ يعني انت دلوقتي اخدت بوزيشن معين في حزب معين وابتديت تشتغل وتطور وتاخد النقطه دي وتنجح فيها وعملت فيها شغل كويس جدا وشغل محترم، تمام. فجأة تلاقي في حد تاني جه أخد البوزيشن الأعلى وبقى رئيسك، ومؤهلاته الفكرية والتطوير وكل حاجة هو مش بيفكر أصلا، بس هو واسطة، محسوبية، معاه فلوس، فدخل أخد بوزيشن أعلى منك. فدي برضو خلي بالك دي بتحبط الشباب. ما هو ده بقى الاسئله اللي انا هسالها قدام بعد كده واحنا رايحين في الحلقه. هو هل الاحزاب طارده هل لكوادر؟ هل الأحزاب إيه؟ فانا مأجل السؤال. استاذنك بس ان احنا نشوف تعليقات الناس. معانا الاستاذه فاطمه بتقول لك بالتوفيق يا رب. ميس ايه ياسو منور الدنيا. مستر احمد الله يحفظك يا رب. مستر محمد صلاح لقاء النجوم. تسلمي تسلمي يا رب. الله يحفظك يا رب. نرمين احمد استاذ المحترم محمد صلاح من اجمل وانظف الشخصيات الشابه في المجتمع المدني فعلا. مستر مصطفى استاذنا وقدوتنا وكلامك يعبر عننا فعلا. استاذ خالد المصري كل التقدير والاحترام لكم تحياتي. تسلم وتعيش مستر خالد المصري. محمد صلاح، لو انا اقدر اسالك سؤال مباشر بعيد عن السكريبت برضه اللي احنا لسه ما دخلناش فيه لغايه دلوقتي، هو انت مع فكره الاحزاب والانضمام ليها والمظله الحزبيه ولا مش بتاعتك؟ مش تراكك؟ بص هقول لك على حاجة. ولا هو ما لقيتش الفرصه؟ لا فرصة لا. أنا عايز أقول لك إن أنا كده يعني انا هقول لك بالنسبه للفرصه، انا جات لي احزاب كتير يا احمد، والله فعلا جات لي احزاب كتير وطلبت مني الانضمام.
بس لا يعني فكره الانضمام، انت هتنضم الناس ليه؟ هتنضم الناس تبقى شبهك، اصحاب فكر، عايزين يعملوا حاجه فعليه على الارض، عندهم رؤيه، عندهم بيشتغلوا بيلمسوا الارض فعلا، عايزين يعملوا حاجه فعليه، مش عايزين يعملوا حاجه عشان يوصل للانتخابات. انا دي فكرتي. فانا للاسف ما يعني هو السؤال، انت بتدور ببوصلتك على الايديولوجيه اللي تتوافق مع محمد صلاح؟ مش تتوافق مع محمد صلاح بس، يعني ما اصل اقول لك على حاجه، مش همشي حزب كله على مزاجي. هي الفكره مش في كده، الفكره ان انا يعني اقول لك على حاجه، يعني انا هتكلم معاك بمنتهى الصراحه ومنتهى الشفافيه، عشان انت طبعا تعرفني يعني عارفني. انا بيجي حزب اتكلم معاه بيقول لي والله يا استاذ محمد انت شاب مجتهد وشاب نشيط وعندك فكر وكله تمام تمام، وهتيجي تمسك عندنا البوزيشن الفلاني، اوكي ماشي، هتعمل نفس اللي انت بتعمله عندك هتنقله للحزب. فاهم قصدي يا احمد؟ طب انتوا كده، انتوا كحزب ضفتوا لي انا ايه؟ طب يا جماعه نقعد ونحط رؤيه ونحط خطه، مثلا السنه دي هنشتغل على الموضوع الفلاني، السنه الجايه كذا، طب الرؤيه ايه؟ طب الاهداف بتاعتنا ايه؟ مفيش حزب بيشتغل على كده على فكره. مفيش، او يمكن مفيش حزب جالي بيشتغل بالطريقه دي. لا يعني، طب انا هجي طب لك. ما هو ده يرجعك الكلمه اللي انت قلتها الاولانيه، ان هو بيشتغل انتخابات. لا ده فعلا، انا دي وجهه نظري والله، ما اعرفش انت تبقى معايا ولا هتخالفني فيها، مش عارف. نتكلم كلام فير ولا نتكلم كلام واقعي اكتر في الشارع؟ لا انت، احنا اتفقنا ان احنا هنتكلم كلام فيه. حلو. الكلام الفير، احنا شعب ذاكرة السمكة. ماشي. حلو. فانا اي حاجة هعملها في ال5 سنين مش هيفتكرهم على قد ما هو هيفتكرهم في اخر شهرين من دخول الانتخابات. لا طب هقول لك على حاجه حفني، انا عايز برضو اتكلم معاك فيها. هو انت نازل تشتغل ليه؟ انت نازل تشتغل عشان الناس تفتكرك في الانتخابات، ولا انت نازل تشتغل عشان تعمل حاجه على الارض تسيب اثر او تعمل تنميه فعلا للناس؟ لا معلش، انا مختلف معاك. تمام. بص بص يا مستر محمد، هو اصلا من تأسيس الحزب رقم واحد عنده الوصول للسلطة، وده حق مشروع ليه. تمام. ان ياخد اغلبيه في مجلس النواب عشان يمرر القوانين. تمام. ان يبقى معاه الباب الثاني والغرفه الثانيه من مجلس الشيوخ. تمام. فيقدر يحط السياسات والهيكله العامه والكلام ده كله. تمام. ولكن لما تيجي تقول له انت سيب اثر وسيب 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 وسيب، هنا لما نيجي نتكلم كرؤيه احمد حفني، الموضوع بينقسم معانا لشقين: شق دعايه. تمام. والدعايه ديت علشان خاطر الاقيك ساعه الانتخابات. وشق تاني، انا عايز اعمل اثر فعلي. تمام. ان انا اعمل مثلا يوم يتيم، اعمل مثلا تكريم اعمل مثلا مبادره سلع كشف طبي. تمام. اعمل كمان ندوات. لكن كل ده تمام ما يغنيش ان اللعب في الشارع ساعة لما اقول للناس بالاغلبية بتاعتي تعالوا انزلوا ادوا لمحمد صلاح مرشح الحزب، يتقال له ايه؟ يلا بينا. بص يا حفني، كل اللي انت قلته ده انا مش مختلف فيه على فكره، ما بتكلمش في كده، بس ان انت تلعب انتخابات فقط، لا مش صح. ان ما انت ينفعش. ثواني، انا سمعتك ان انت تنزل تيجي تقول لي انا هجمع الناس عشان تعرفني، عشان لما احتاجها في الانتخابات الاقيها. بص يا حفني اقول لك على حاجه، انا شخصيا كمحمد انا ماشي بنظريه، انا بخدم الناس وبحاول اعمل تنميه وتوعيه للناس، مش عشان لما اجي الاقيها أم احتاجها في الانتخابات الاقيها، لا. هو انا لو وصلت الموضوع التنميه والتوعيه وان انا فعلا بقدر اخدم الناس عشان الناس، كده كده هلاقيها ايام الانتخابات. يعني فاهم قصدي؟ فاهم فرق يعني في اختلاف بسيط على فكره.
يعني انا كده كده ان شاء الله هلاقيهم في الانتخابات، مش انا كمحمد، انا ككيان هلاقيهم في الانتخابات. بس الفكره في ايه؟ هل انا فعلا نازلا يعني اطور في الناس، اديهم توعيه يا احمد؟ ان اصل اقول لك على حاجه، حفني موجود النهارده مش موجود بكره، محمد كذلك. فانا بدي توعيه للناس ازاي تقدر تختار المرشح المناسب او الشخص المناسب اللي هيقدر يعبر عنهم. انت فاهم قصدي؟ هي دي الفكره. مش الفكره ان انا بنزل للناس اعمل لهم ندوه عشان يشوفوني ويعرفوني ولما اجي احتاجهم في الانتخابات الاقيهم. انا شايف ان ده الشخص اللي بيعمل كده هو ذات نفسه محتاج توعيه وتنميه، لانه ده شخص مش سوي. دي وجهه نظري. الاحزاب السياسيه لازم تنافس على الكراسي، طبعا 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 قولا واحدا، طبعا لازم تنافس، بس بشكل يليق بالحزب، يليق بالكيان، يليق بالحياه السياسيه الموجوده حاليا في مصر. فاهم قصدي ولا انا بس يعني؟ لا، واحنا شعب يستحق ده. ايه؟ احنا شعب كمان يستحق ده، يستحق ان طب افتح انا بابكم، ممكن بس ممكن اقول افهمكم. لك على تجربه شخصيه. انا لما جيت اعمل ندوات توعيه وجبت دكاتره من جامعه اسكندريه ودكاتره محترمين يعني جم يعملوا، انا قابلتني ناس قالوا لي لا، الحالات او الناس عشان تجي لك لازم تديهم شنطه او حاجه عشان تشجعهم ان هم يجوا. انا رفضت تماما، وبقيت لما يعني كلمت الناس اللي عندي لما تيجوا تكلموا الحالات تدعوهم للندوات دي، كلموهم قول لهم انتوا ما فيش حاجه، انتوا جايين عشان في ندوه في الحاجه الفلانيه، لو حابين تيجوا تحضروا عشان تفهموا وتستوعبوا الموضوع تعالوا. انا عايز اقول لك والله العظيم انا لقيت اقبال رهيب، والناس بقت تطلب مننا الحاجات دي تتكرر مره واثنين وثلاثه. فما حدش يجي يقول لي لا الشعب بتاعنا ذاكره السمك، الشعب بتاعنا شعب عايز ال 50 جنيه ولا ال 100 جنيه اللي بتاخدها في ايام الانتخابات وخلاص. لا، احنا شعب، احنا شعب طيب وشعب الطبقه الشعبيه غلبانين وطيبين جدا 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 ومحتاجين، بس برضو يعني مش لدرجه ان انت تستخدمهم. لا، حاول انت جرب كده مره واثنين وثلاثه تطور فيهم، صدقني هتلاقي والله. وفعلا زي ما انت قلت يا حفني، الشعب يستحق.